السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواصل مع حل كتاب الأنشطة سنة الثالثة ابتدائي سيكونس 2. Je m'appelle نادير. عندنا حرف الأو، تعلمنا الأو كيفاش نكتبوه ماجيسكول كورسيف مينيسكول كورسيف، ماجيسكول سكريبت مينيسكول سكريبت. عندنا التمرين الأول يقول Je colorie les dessins quand j'entends E. Je colorie معناتها ألون les dessins الأشكال هادوما الديسان الرسومات quand j'entends le E كي نسمع ال E أنا ننطق وانتوما شوفوا لا فيه ال E أو لا. cheval cheval شتو سمعتوا ال E قلت cheval هذا لونوه. porte بورت سمعتو ما سمعتوش هنا ما نلونوش. فنتر فنتر قلت الأو فنتر. كارتابل كارتابل ما قلتش الأو، شوفوا صح هي كاينه الأو في الأخير بصح الأو في الفرنسية في الأخير لا تنطق. هو قالك كي نسمع ماشي قالك كي تشوفوا الحرف. هنا كاين الأو كيما هادي بورت شتو كاينه الأو صح هي في الأخير بصح ما كاش الأو ما سمعناهاش. كارتابل ما سمعناش الأو ما نلونوش. ساك ساك ما كاش الأو. تروس تروس ما كاش الأو. فواليي فواليي ما كاش الأو هي كاينه لكن ما نطقناش. chemise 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 هذه لونها. montre montre هنا ما كاش الأو. هكا نكونو حلينا التمرين الأول. تمرين تاني j'entoure tous les E que je vois. j'entoure أحيط tous les E وين كاين E que je vois. je vois معناتها نشوفها. الأو هذه أو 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 نديرو عليه دائرة. U I A E E E C E E O A O و E شتو ومع الأخير كاين دي. شتو هنا علاش قلت لكم كاين فرق بين الأو وبين الأو. أو تخرج من العنق برك للأسفل، أو تمتم تخرج مي أو شغل ناخذ نفس باش نخرجوا الأو وتخرج قلنا من الداخل أو وهذه أو. هاو الفرق بين الأو والأو. j'entoure tous les E que je vois. نفس الشيء. un genou une cerise. Amine une porte. un cheval هو الحصان. une pelote pelote هذيك البلوطة هذيك تاع الصوف هذيك يقولوا لها une pelote. j'écris sur mon ardoise puis je recopie dans mon cahier. هذه حفظناها درناها ديجا. j'écris اكتب sur mon ardoise لوحة تاعي puis بعدها je recopie نعاود نكتب dans mon cahier في كراسي. الأو أنا نكتب لكم وحدة برك والباقي اكتبوها أنتم. هايليك الأو مينيسكول كورسيف هادي الأو ماجيسكول كورسيف فوالا والباقي كملوه نتوما. ننتقل دوكا للإي. جو كولوري لي ديسان كون جونطون لو إي. جو كولوري ألون هذه نجمة. إيتوال إيتوال قلنا حرف الإي. إيكول مدرسة. إيكول نلونوه. غيفي غيفي منبه. réveil. vélo
اي فيلو. بون انا مانيش نلون مليح باش ما ندوش بزاف الوقت. بوي بوي لونوها. بيبي اي بيبي لونوها. فواتور ما قلتش الاي. وهذا تابي تابي ما فيش الاي. j'entoure tous les haies que je vois. وين نصيب اي نديرو عليها نحيطو عليها. هذه اي هذه اي بي اي اي او جي اي اي. هذه او. شوفوا الفرق بين الاو والاي. اي فيها اكسون. هاد الخط هذا يقولوا له اكسون. او او سي اي او اي. فوالا. j'entoure tous les اي que je vois. نفس الشيء وين نصيب اي نديرو عليها دائرة. هاي ليك اي هاي ليك اي هاي ليك اي ان بي بي. هاي ليك اي هاي ليك اي ان ريفي ان بلي القمح اي. فوالا. جو ريكوبي نفس الشيء نكتب لكم وحده فقط. ديروا خط باسك. هذه كورسيف. دايما الكورسيف تبدا هكا ومن بعد نكتبوها لازم بين هاد السطر وهاد السطر ونديروا الاكسون من الفوق. هاي ليك نفس الشيء. هاي ليك ايه والباقي كملوه نتوما. نروحوا للصفحة الأخرى. حرف التي. je colorie quand j'entends le T. نفس الشيء. ولا وين كيسمعوا التي. هذا تابلو. لو تابلو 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 فيها حرف تي إذا نلونوه. تابوغي تابوغي هذا نلونه سمعنا حرف تي. كارتابل كارتابل سمعنا حرف التي. موتون موتون سمعنا حرف التي. ماسك ماسك ما سمعناش تي. تامي تامي سمعنا حرف التي. مونتخ مونتخ ت ت قلنا حرف التي. مونتخ. تيتين تيتين سمعنا حرف التي. بانان ما سمعناش حرف التي. كايي ما سمعناش حرف التي. j'entoure tous les T. نفس الشيء وين نسيبو التي نديرو عليها دائرة. ان دي تي زد ام تي دي في تي دبليو تي بي دبليو عفوا هنا تي ماجيسكول بي دبليو ان et تي ماجيسكول سكريبت. j'entoure tous les T que je vois. وين نصيب تي نديرو عليها دائرة. نفس الشيء une tarte تلمسان une tartine une fontaine une tomate تانية. فوالا. جو ريكوبي نفس الشيء نعاود نكتب بالتي. نكتب لكم وحده فقط نتبعوا مليح شحال طلع. نعاودو نحبطو. هاي ليك تي مينيسكول كورسيف. وهذه تي ماجيسكول جايه كيما الحا في اللغه العربيه. تي ماجيسكول كورسيف. نروحو لحرف دي. جو كولوري ان دي. دي سمعنا حرف الدي. كروكوديل سمعنا حرف الدي. اردواز سمعنا حرف التي. درابو سمعنا حرف التي. دي. دون برصا دون سمعنا حرف الدي. اجندا اجندا سمعنا دي. بول ما سمعناش حرف الدي. و الوزة و ما سمعناش حرف الدي. دند دند سمعنا الدي. دومينو دومينو سمعنا حرف الدي. j'entoure tous les D que je vois. وين نصيب الدي. هاي ليك الدي. لازم يفرق بين البي والدي. البي
تروح لجهة اليمين، الدي تروح لجهة اليسار. ان في بي دي، الان دي يو يو دي، البي كيو ان بي دي بي دي و Y. J'entoure tous les D que je vois. Mahdi, dimanche, Dalal, Dinar, camarade, domino. نفس الشي نكتبو حرف الدي، نديرو هكا دائرة صغيرة، من بعد نطلعو زوج ونحبطو. هاي ليك الدي، وهنا الماجيسكول كورسيف هاي ليك، وكملوا نتوما باقي النقاط. نروحو للصفحة رقم 16. جيكري اي جو لي، جيكري اي جو لي، اكتب واقرأ. جيكوت اي جونتور لو تي ولا تي، تو تي. جيكوت اي جونتور معناتها اسمع، جيكوت ومن بعد نديرو احيط حول لا سيلاب تو ولا تي. اون تيتين، سمعت تي، اون تيتين. اون كارت، ت كارت. اون بوات، boîte. Télévision, télévision. Voilà. J'écoute et j'entoure deux ولا دي. نفس السؤال وشنو لا سيلاب برك تبدلت. un دي. une sardine, une sardine. une commande, commode. une commode, commode. عفوا ساردين، ساردين. هنايا ما كاش كامل، ما سمعنا ني اي ني دو ني دي. عفوا هنايا غلط، هنا ما كاش كامل، هنا ما كاش، لانه قالك دو ولا دي، هذه دي. هنايا ما كاش، اعتذر، هنا تخلوها فارغه. J'écris les syllabes de deux lettres. عندنا تي والأ والإي، نكتبو تي والأ تولينا ت، تي والإي تولينا تي. نفس الشيء بالنسبة للحرف دي، دو هاي ليك، ودي هكا، دي فوالا. تو نفس الشي نعاودو نكتبوها، تو و دو. نعاودها هاي ليك دو. جونتور لا سيلاب بي جولي، أحيط حول لا سيلاب اي جولي، بعدها أقرأ. تومات، اون تومات، هو عطانا لا سيلاب تو، صافي نديرو دائرة على تو. تا تانيا، دي ديناصور، دي ان دي. Voilà. J'entoure la phrase qui est correspondant au dessin. J'entoure أحيط la phrase جملة qui correspondant au dessin اللي توالم هذا الرسم. هادو شوفوا هادية دلال، دلال شوفوا واش عندها في يدها، عندها ان دي، هاوليك لو دي تشيكا كيما يقولوا لها، عندها ان دي. دلال ا ان دي، دلال ا اون تورتو، تورتو، تورتو معناها سلحفاة، عندها دلال ان دي. هذه الجملة بون نحيطها بعد نفهمكم. هذه الجملة هذه نقدروا نديروها إملاء لولادنا. حرف دي يعرفها، الآ يعرفها، الآل يعرفها، الأو يعرفها، الآ راح يولي يتعلمها لأنه بزاف كاين هاد لي زارتيكل ديفيني، زارتيكل انديفيني، حياتو كاع راهم معمرين لو لا و ان و اي و دي و لي، هادوما راح يولي بزاف يكتبهم. و دي احفظ بلي الاو ونزيدو لا اكسونت و لي اي. الوغ هادي نقدروا نديروها لهم إملاء. دلال نقسموها له اون سيلاب وهو يبدا يكتب دلال ا ان دي.
يولي يكتب جملة صحيحة بدون أخطاء وبكامل الحروف وبكل شحال المقاييس تاع الحروف، تما تولي كتابة واضحة وجميلة ومنطو ما فيهاش أخطاء. لهذا قررت باش ندير هاد الأساسيات، هذوك الأساسيات اللي قريناهم على جال هكا. Je parle un truc qui ne contient pas le D ou la T. وين ما نسمعوش الدي ولا تي نمحو الرسمة. هذا تخان تي تخان، هذا ما نمحوش لأنه سمعنا تي. إتوال سمعنا تي. سيترون سمعنا تي. لونيت سمعنا تي. دات سمعنا تي. مارتو سمعنا تي. هذا أربغ أربغ ني دي ني تي. j'entoure le modèle. عندنا موديل هاوليك وأحيط على نفس الشكل. تو وراهي هايليك تو هايليك تو. تي هايليك تي هايليك تي. دو هايليك دو هايليك دو هايليك دو. هنا تاني كاينه تي وحده اخرى. دي هايليك دي هايليك دي وهايليك دي. Voilà. Je regarde l'image et je complète la phrase. Je regarde انظر l'image الصورة et je complète أكمل la phrase. La phrase معناها الجملة. Je m'appelle نادية. هنا كاين تعارف. Je m'appelle نادية. أنا اسمي نادية. Elle c'est ma camarade. هي elle c'est ma camarade. إنها زميلتي. Elle s'appelle دلال. Elle s'appelle قلنا بلي نوم بروبر. الاسماء تاعنا كامل سي دي نوم بروبر. الاسم واللقب يتكتب دايما ماجيسكول. دا دا لال. هاي الكتيبة كورسيف. شتو كورسيف والاسم يبدا بماجيسكول كورسيف. جيكري لا سيلاب ديكتي. هذه ديكتي معناها املاء. هذه وشنوها حبة طماطم. طماطم تفهمنا نقولوا لها تومات وعطانا غير ما صافي نزيدو تو سيلاب. عفوا لازم نطلعو زوج بركا. تو تو ما تو. une tomate. une camarade. هاي لك سيلاب اللي خصت وهاي سيلاب اللي خصت وهاي سيلاب اللي خصت. هادي نقدروا نديروها لهم املاء. وهنا الصفحه رقم 17. وصلنا نهايه الفيديو. شكرا لكم وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.